لله احنا نجونا بخير، ونو قصدي انت بخير؟ اي انا بخير، بس احنا عشان بيتنا انهدم. لا تخافين، ان شاء الله الله يعوضكم. الصراحة يعني عبالي احنا راح نبقى بالبيت هناك ونحرق. لا لا، بس الحمد لله هربنا يعني على آخر لحظة. ايوه، الصراحة يا عم الله يعوضكم، الله يعوض، الله يعوضكم ان شاء الله، آمين. صراحة يعني انتم كيف الآن راح تعيشون؟ ما بس راح نأجر فندق يعني. تمام، okay. يعني حسن راح اروح للفندق مع المود هناك، يعني احجز لنا غرفة انا وبنتي، يعني لحد ما نلقى يعني بيت ونأجرناه. okay يا عمي، انتوا حسن روحوا البيت عشان يعني بكرة عندكم مدرسة ولازم تروحون. تمام، عليك يا عمي. يلا تعال خلينا نروح، يلا يلا، مع السلامة، مع السلامة. بابا، إلى متى راح نبقى بالفندق؟ ما أدري الصراحة يا بنتي، أشوف لي كده يعني بيت ونأجر. أوه، من يدق علي؟ خليني أشوف. أوه، صديق الطفولة، خليني أشوفه. هلا هلا يا صديقي، كيفك؟ الصراحة أنا يعني كيفك؟ الحمد لله. أنا شفت بالأخبار إن بيتكم انهدم، وصراحة الله يعوضكم، بس أنا جيت خبر حلو. شنو؟ قول قول. راح تجون تباتون يمي لحد ما تلقون بيت وتعيشون بيه. والله الله يسعدك يا صديقي، انت افضل صديق عندي. والله okay، يلا يلا، متى راح نجيكم؟ عادي في اي وقت، باكر تعالونا علشان يعني ورا المدرسة الجوهري اليوم وهاي. تمام، الله يسعدك ان شاء الله. يلا bye bye. بابا، منو كان على التليفون؟ هذا صديق الطفولة، الله يسعده. قال لي، قال انه انتم راح تجون تباتون يمي لحد ما تلقون بيت. هو صدق بابا؟ ايوه. yes، انا وايد فرحانة. الحمد لله. انتي باكر لما تداومين بعد ما ترجعين نروح لهم وهناك نبات. تمام. okay، يلا يلا، حسيت روحي نامي، يعني صارت الدنيا ليل، وباكر روحي المدرسة. okay بابا، راح اروح انام، انا متحمسة. الله يسعد هذا صديقي. الله، واخيرا راح نعيش ببيت احسن من الفندق. يلا خليني انام، باجي اقعد المدرسة واروح. يلا خليني، يلا خليني انام. أخيرا قاعد ننام. يلا خليني قاعد هيام عشان تروح المدرسة. هيام يلا اصحي. okay بابا، انا ما صحيت. ان شاء الله بهاي السرعة. اي مو يعني متحمسة علشان اروح بصديقتي. ايوه يلا تعالي علشان اجهز الفطور. تمام، خليني اشغل الإنارة من يعني ظلمة. هسه خليني البس. هاي جنطتي، يلا خليني اروح من هناك. اسمعي يا بنتي، انتي روحي فطري جوا وانا احطه هنا، يعني فطري بعدين روحي. تمام يا بابا، يلا يلا توكلي على الله. تمام، يلا خليني انزل الطابق الجوا حتى اكل. okay اجيت، يلا خليني افطر هنا وافطر. بسم الله. صراحة أكل الفنادق يعني هذا كيف. الله، لا كلش طيب. يلا خليني آكل، أحب الشوكولاتة. هنا خليني أروح المدرسة. صراحة بنات استمتعت معاكم، وأنا كمان. يلا تعالي خلينا نروح نسمع. شنو هذا الصوت؟ ما أدري، خلينا نروح نشوف. يلا الكل يتبرع الهيام علشان بيتها انهدم. يلا يلا، الكل يتبرع. محمد، ايش سوي؟ نوف، قصدي ايام، واخيرا جيتي. الناس تبرعوا لك وصار عندك 100,000 دولار. شفتي؟ انتي وايد مشهورة. يا رب، انت حتى ناس تفشلني. ايش اللي يفشل بالموضوع؟ ترى تبرعوا وايد، يعني حتى الصندوق اللي جمعت بيه فلوس. انت مش على ايش قال؟ هذا بيه فلوس وايد. شكرا، ما اريده. يا بعد العصفور عني، لا يجي فوق راسي ويزرب علي. يع، وخرو. يعش قد بكمية. جاي يصير هنا. سامي، تعال تعال يا سامي، انت تبرع لهيام علشان انهدم بيتها. يعني تبرع، تمام. هاك، هذا فلوس تبرع مني. شكرا، ما اريد منك، خذها لك، ما اريد. بسم الله، انت كلت فلوس؟ انت شنو، جربوع؟ اسفة، يعني ما كان قصدي الصراحة، يعني ما كان قصدك. يلا احسن. يا نفس، ما عليك، ما عليك من ذا. شوف الفلوس هاي كلها لك. شكرا، ما اريد. ابوي ما يذكر هذا. يعني انت شايفني فقيرة قدامك؟ اي، انتي فقيرة وكل يومية انتي بصف الاغبياء. انتي ابد ما تتغيرين، خطية، ابدا ما تتغير. يا انت ايش قد شايفة نفسك؟ عقب يشوفون بصف الاذكياء، او انت اصلا يعني لازم تدخلين صف الاغبياء يا غبية. يلا بلا بلا هوشات، يلا خلينا نروح للصف. تمام. وين ذيك ام شعر اشقر؟ هذه ام شعر اشقر قدامك. اسمعي، انا جبت هذا الفلوس يعني من قبل شوية، انتي ما رضيت تاخذينه. اها، اتمنى يعني ما ترفضين يعني، بس ليش؟ ما دخل يعني، خلاص انا قلت لك ما اريده، يعني ما اريده. وانت لا تتدخل باشياء. لا، قصدي انت هي بكيفها تاخذه ما تاخذه. يلا ولي، هي بكيفك. يلا يلا ولي، لا تتدخل باشياء ما تخصك، فاهم؟ يلا ولي. هاكلين. ما عليك منها، يعني مخبى. خلينا نروح. بسم الله، هذا ايش بيه؟ يا والله ينرفز. ليش اعطاني اياها؟ yes، صار عندي فلوس. هاي انت صدقتي؟ يا طيني، هي بكيفك ما اخذت، انت اعطيتني اياها. دقيقة، خليني اخذه منك. اعطيني يلا. هاي شباصتي، ترى هي اللي سرقت. هاي ماشتي، هاي اصلا ماشت. يلا يلا، حط هذا. okay، عود بعد شوي. ناخذ نحطه يم الحارس. اعطيني اياها. هاج الحارس، حطها هنا يمك. okay، يلا خلينا نروح للصف. يلا يا طلاب، حسن راح نبدأ الدرس. صدقتوا؟ اصلا احنا من اول يوم ما داومنا ما اعطيتكم دروس، فاني يعني حتى اليوم ما اعطيكم دروس. شنو يعني؟ يلا تعالي تعرف سوي لي شعري. تمام استاذ، نسوي لك شعرك. ايش تبين اسوي لك؟ سوي لي ضفيرة وايد حلوة. okay يما، ايش فيها؟ يلا خليني اسوي، يعني ما لي دخل، يعني ما لي دخل. no، قصدي هي شنو رأيك اليوم احنا نطلع ب coffee؟ ما ادري، اشوفه. تمام، عاد ورا المدرسة. لا لا، احس ما يصير، لانه انا يعني لان انا راح اروح بيت صديق كمان 6. يلا شكرا شكرا، راح انام شوية. لا تسوون ازعاج. تمام. اذا اجى المدير، قصدي شنو مراد، انت قوم هنا اوقف، اذا اجى المدير تعال هنا قومني ونسوي روحنا يعني مشكلة. تمام ست. يلا انا راح اخذ قيلولة. نوف، قصدي هيام، صدق اللي سمعته؟ شنو انتم راح تنتقلون البيت يعني صديق ابوك؟ طيب هذا صديق ابوك عنده اولاد او لا؟ يعني والله انا ما ادري، بس انا اصلا ما ادري، بس اذا يعني بيتهم ما ادري، ان شاء الله يعني بيتهم يكون حلو. okay، بجي معك. لا، ما تجي معي، ما يصير. ليش ما يصير؟ هاي خصوصية، ما يصير، ما اخذك. يا ربي. اوه، سامي قاعد وحده، غريبة. خلينا نروح يمه. سامي، ايش تردين؟ خير؟ ايش رايك اليوم من بعد المدرسة نروح ال coffee؟ شكرا، ما اريد، عندنا ضيوف. ضيوف؟ Okay، طيب ممكن تبعدين عني؟ يلا واخري. ليش؟ ما يقدر، يلا ولي. Okay، انا اصلا يعني اجيت هنا. العصفور زق عليك صدق؟ خرب شعري. تستاهلين تستاهلين. ضرب علي مرة ثانية، فشلت قدام سامي. تستاهل، ما حد قالها تجي يمي. يلا خليني اروح، خلينا نشوف صف الأغبياء يدرسون أو لا. هذا المعاون جاء أغنياء صح. قوم قوم قوم، جاي معاون معاون معاون، إيه جاي معاون جاي معاون. Okay، يلا يلا، أسوي نفسي أدرس. يلا يا طلاب، اليوم راح نشرح. عندي 20، لا، خلينا نكتب 6 زائد 7 ايش قد يساوي؟ 6 7، صح. اوه، ما شاء الله، اول مرة اشوفكم تدرسون. لا، احنا جاي ندرس 6 7. شو 6 7؟ شنو 6 7؟ ايه، بس هيك بس هيك، يعني ندرس واعلمهم. يعني كل الطلاب قاموا وكلهم حافظين. تمام. قوم احمد، ها وش؟ عرف لي الجذر التربيعي. الجذر التربيعي وهو أحد أعضاء التركيز. يا غبي، انت ايش جاي تقول؟ معليش، انا متعلق بالكيبوب هواية. ايه، انت منضم فرقة BTS. شكرا شكرا استاذ، ما قصرت. لا، انتم اغبى صف بالعالم، خلينا نروح احسن لي. هذا ايش فيه؟ يع، عفونا عفونا مني. يلا استاذ، اصلا اجابة هاي هيام ترى صحيحة، اي وايد صحيحة، ما شاء الله. Okay يا طلاب، هيك خلصنا يوم دراسي، وباكر ان شاء الله اشوفكم. باكر عندنا امتحان، فلازم تحضرون شي، اكيد ما تحضرون. تمام، يلا حسن، راح نروح للبيت. يلا تعالي. Okay يلا. Okay يا ابوي، انت متأكد ان هذا البيت؟ ايه، هو هذا البيت، انا اصلا صديقة من الطفولة واعرف بيت. يلا خلينا ندق الجرس. يمكن نسوي. يلا خلينا نفتح الباب. Okay يلا خلينا نفتح الباب. يا هلا، منورين. شلونك صديقي؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ عف عف، هنا أنا ما حسن راح يجيبني شيء. يا هلا والله، منور. يلا تعال خلينا نسوي جو. يا هلا يا هلا، طب طب طب، شلونك خالد؟ شلونك؟ يا ربي انت تجننين. شكرا شكرا خال. حتى راح اصيح ولدي يجي. سامي سامي، يلا تعال شيل الاغراض مالت الضيفة. سامي؟ مو كان الاسم غريب علي؟ سامي؟ شو تسوي هنا؟ شو اسوي هنا غير هذا بيتي؟ يلا انطينا شيله، لا تشيل، عوفها احسن، خليها هنا. سامي، ليش ما تشيلها اغراض البنية؟ يلا شيلها. أوف، هي راح اشيلها، راح اشيلها. يعطيني يما، انا جاي اتخيل لو يما، خلينا. يلا يلا، منورة البيت. شلونك صديقي؟ شخبارك؟ أنا زين الحمد لله والله، أنت شلونك؟ الحمد لله. صراحة بيتك يعني ما أعرف كيف أقولك، أنت تعبت عليه بالبناء، بس الله يعوضك إن شاء الله، إن شاء الله الله يعوضني. يما، شنو اسمها هاي البنية؟ هي صدق ما أعرف أنا اسمها. بنيتي، شنو اسمك؟ أنا اسمي هي، عاشت الأسامي هي. تدرين إنه أني كنت أريد بنية، بس إجاني ولدين، سالم وسلمان. أها، قصدي سامي وسلمان، يعني شوي شوي أخربط. okay، ايش فيها؟ والله يا ريتها ما جتني. ايه، تعالي تعالي، خليني أراويك غرفتك. okay تمام، يلا. شوفي، هي هاي غرفتك. wow حلوة. يلا صفي غراضك وحساجك. تمام. دقيقة يا خالة. وش؟ أنا في أغراضي هناك دوا في باقي، ممكن تجيب لي إياها؟ okay، حسه راح أخلي سامي يجيب لك إياها. تمام. okay، هي هاي أغراضك باقي. شكرا. اسمعي، أبي أقول لك شيء قبل ما أروح. اسمعي، انتي من يوم رايح يعني صرتي وياه بالبيت، بس ترى أنا وجودك هنا أبدا ما يطيقني. هو والله هو أنا بالمدرسة يعني يقوم دور البيت. وثاني شيء إذا يعني إذا صرتوا وياي وكذا عود بيشوفون أنا قريبة من سامي، لا بالأحلام، لا لا أعرفك ولا تعرفيني بالبيت، تمام؟ انت ليش هيك؟ ما دخل، انا ما احب هيك، تمام. صح تذكرت. وانتي بعد ثاني مرة لا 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 لا، لا تقولي درسيني وتعال يلا نطلع او كذا، ما اري، ما ابي هاي سوالف ما تمشي علي، تمام. يلا bye. يا اخي نرفز، يع والله، الله يخلصنا منه، يع يع والله.